كنت مع جثة والدي ساعة، جثة جدي نص، ولا دمعة في عيني. بتفكروا الاشي طردني بالمنام؟ بنام مثل البيبي. وقفني قبال جمهور بحرقكم، بال زوج عيون بتقتقلكم. إذا بتشوفني بقشر بصل جنب الجثة جاي يفهم، بحاول أكون مثلكم. هاد effect حارات رماد شكول، العواطف ما كانوش من الزوار الهون. لمقابر في قوة جاذبية، وأهلي ربوني أكون أرمسترونج. ابن الجار عاش على الفرد مات من الفرد، أبوي سجلنا في أحسن المدارس، عاش على القرض مات من القرض، بس كان مصاب في وباء الشرق. قولي اجمد تبكيش، اجمد تشكيش، اجمد الدموع للي عندهم فرج. لما اولادي تبكي اول ردة فعل الي اجمد تشكيش، بديش اسمع حرف. فابكي نوح طول شعرك حط حلا، انا بشتغل عحالي، دمعي قطرة من القحط اللي بداخلي. ربيني اكون حقيقي بحياتي مثل ما بالاغاني. انا هيك بعلق بين غذائي الروح وبين غدا البيت. حقيقي كفاية تعترف اني مش حقيقي كفاية. بكتب المولوتوف حياتي ما حملت غير كابرنت. حقيقي كفاية تعترف اني مش حقيقي كفاية. خالي من البوتوكس كل شي بالوجه، بس مرات لفتح طرق بغير وجه. دربت النطق يبقى خشن لأدخل الحارة بدون إذن. كنت ابتدائي لما شفت واحد بنتل قدامي بمثل الحارة في الأغاني. أما مبسوط إنه أنا وخواتي ضبينا الشناتي ما رجعناش تاني. كتبت لأعكس حياتي، الإعلام يهتم يوصل للعالم رسالتي. طلعت ساذج، العالم بيموش الفور والإعلامي جاي بس للشغل. حقيقي كفاية، مين خسر مين كسب، ماليش أخلاق أكتب لساتي. الراب العربي مش ناقصه قافيات بل ناقصه شوية. مش عنصري مش قومي مش وطني، أنا فقط ابن زمني صريح كفاية. إنسان راضي في قوتي وضعفي، قوتي وضعفي. أنا هيك غوري هين وأحيانا ماشي جنب الحيط. حقيقي كفاية تعترف اني مش حقيقي كفاية. بنقد جناب البيك وبسأل بتحطي كالونيا ليه؟ حقيقي كفاية تعترف اني مش حقيقي كفاية. بلا مكياج بلا كحل، حافي بلا بوت على المنصة. صور الهالات السودا وما تعمل لي فوتوشوب بالمرة. حقيقة فيها شوية دهون، شوية دهون. حقيقة فيها شوية تجاعيد، مش صورة في مجازين. هالبلدة ضيقة، لو أعيش برا كنت بوصل منصات عالمية، أو بالأحرى كنت بفقد ميزتي. هل أنا موهبة جغرافية؟ في مجزرة بالشجاعية بعمل جولة أوروبية، مع إني مش من هناك. مجزرة بحمص بنحط عالرف وباخدوا فنانة سورية. أنا بين حقيقية لواقعية، بين تشاؤمية لتفاؤلية. بالعروض بقول للجمهور يرفع إيديه، وبالحقيقة مرات برفع إيدي. بعتمد على فني، هيك بقول كل صبح لنفسي. فني لا يعتمد عليه، هيك بيقول لي موظف بنكي. حقيقة فيها شوية ديون، حقيقة فيها شوية ديون، شوية ديون، شوية ديون. أنا هيك كرهاني اللعبة، بس مرات بضطر ألعبها. حقيقية كفاية تعترف اني مش حقيقية كفاية. بحارب لا مساواة المرأة، مرات بستغل كوني مرأة.